رشيد، رشيد، ميكروفون واحد اخر. خاوتي زوج، على بالك دوكا خرج من الحبس، على بالك. رشيد، معنا سي رشيد، رشيد دقيقة، شوفوا معنا سي رشيد. والله مدايرين. والله يعطيكم الصحة، شوف على بالكم، والله بارك الله فيكم. شوفوا، والله يعطيكم الصحة. المشكل مرة على بالكم راني مقرف، على بالكم. حتى انا غدوة الصباح نقرف ان شاء الله. اسمع، راك وجيت تمر الحليب. والله يعطيكم الصحة، شوفوا حاشا، شوف حاشاكم، راني مقرف. معليش يا ودي، اقعد معنا، اسمع، اقعد معنا ساعة في والله شوف يا جماعة الخير، يا جماعة الخير، مازالوا لي ما شاء الله، وبربي ان شاء الله نرجع عندكم وتعرفوني، نرجع باذن الله نرجع، وتعرفوني بلي عندي كلمة واحدة ماشي زوج. يعطيكم الصحة. ديال قناة يخرج عندنا. يلا المحر المحر. وشيخ ورانا عاد. Mais non, c'est la route. On va. والله ما قالك خوك، قال ما كان ولاية البيض كان. ارواح ارواح ارواح. بارك الله فيكم. صحيح. صراحة اليوم بديت إضراب الطعام 90 29 يوم باه الجزائر تكون بلاد حرة ومستقلة، والشعب الجزائري يكون حر، ما يموت في البحر، ما يدخلوه للحبس. أنا قعدت 14 شهر ونص في الحبس، ونقول لكم صراحة شفاء تاع الحبس ما شاء الله، أو في القليعة أو هنايا في البلدية، ما شاء الله الناس كاع ولاد فاميلة، ونشكرهم، وخاصة نشكر المدير تاع الحبس هنا في الأبيض سيدي الشيخ، ما شاء الله. البارح جاب لي ستة طبة، ستة six médecins، ما شاء الله، فاتوا عليا كل شيء. صح عندي مشكل كبير مع البروستات، يعني gonflات على 46% في هذو 50 يوم، لانه ما بغاوش يجيبوا له طباب. بصح الحمد لله، الحمد لله، واحد يموت في بلاده وما يموت في الخارج. وبارك الله فيكم والسلام عليكم. يعطيكم الصحة. ان شاء الله بارك الله فيكم ويعطيكم الصحة. هيا روح، هيا روح. ماشيني على ثني ربيض.